عليكم، معكم ارماني. بسم الله اللي ما عارفينش اليوم. واش هاد العملة اللي داروا البنات؟ يا وحيدوا سراول ولبسوا الصايات ويا جلالي، عاريات حافيات وما هادو. فينش اليوم غادي نقلب على فارس احلامي. مني جاية تقلبي على فارس احلامك، تستري شويه ولا معريه على اللاص. وقول يا خوتي، كي غديري تلقاي فارس احلامك؟ وغنريتيوه بال outfit. مع شادين لهم مع رجليهم بحال دوك اخطر المجرمين. Imaginez شي image على شي دري بالصبابط. ورينا خويا هاد الرجال من صبابطهم. C'est compliqué quand même. رقم واحد، قدم لي راسك. ودرتي لهم ارقام بعدا، سير على الله. سميتي حمزه، مكناسي، I'm 22، تندير طاليانيه. كدير طاليانيه في خبيز. الرقم الثاني، قدم لي راسك. السلام عليكم. وعليكم السلام. سميتي ايوب، كيعطوا لي يويو. ايوب وكيعيطوا عليك يويو؟ يويو راه خاصك تكون ياسين، يونس، شي حاجة فاليه. يويو اما يكونوا كيعيطوا عليك ايوبه. كنسكيتي راه باينه. باين عليك من السبرديله. That's actually my job. وكملتي قرايتك ولا لا؟ شي مريض ولا ما؟ اه، كملت قرايتي، ما شديتش الباك ولكن فهمتي درت بزاف د الحوايج. Okay، واصلك منين؟ انا شيادمي. ولا شي حاجة ولا. رقم ثلاثة. Yo، السلام عليكم، أيمن de Kénitra، 22. Je كتقرا؟ fais du rap. ما كتقراش، ها كترابي. اه، كنرابي. شتي، ما خدام ما كيقرا، عا كيرابي، كيقلب على كاتبه وليت كتبي لي الكلمات. Okay، من قنيطره وجيتي حتى لكازا؟ عرفتي علاش؟ علاش؟ على قبلك. هاي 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 على السي العناب، علاش هاد التعناب ديال والو؟ جيت على قبلك وراك باين جيت تما على قبل، علاش تقولها؟ لا زعما باش طيحها. Oh nice، oh my God. He's cooking. ياك اختي حالتك ما تعجب. Okay، من قد شي مريض ولا ما؟ حق الله العلي العظيم، شو دابا هاد البروشات دابا واش ما عندهم والدين؟ ما عندهم؟ حشومه حشومه، ويلي النصرانيات مابقاوش كيلبسوا بحال ما. Okay، رقم أربعة، قدم لي راسك. Amin Swaggy. I'm a basketball player. ساليش قرايتي. I have a small company ديال clothing. هذيك اللعيبة ديال راه عندي شركة نشبعك حوايج، تخميش. اخر واحد، last but not least. Yo, my name is Carly. I'm 20 and basketball player. علاش اخر relation ديالك سالات؟ يلا جاوب، قول لي علاش relation سالات. اخر relation صراحة انا اللي خليتها. ديما الدراري هادو ديال انا اللي خليتها، نحلف لك على لا هي اللي مخلياه. ها انا اللي خليتها، زعما التواعر زعما. ها وعلاش خليتيها؟ أه، ما تفاهمناش. شنو هو السبب الرئيسي ديال الخصومه؟ فهمتيني، كذوب كذوب، قال لك معليش مع الكذوب كاع. والكذوب ديما حبلو قصير، نادم يحصل يحصل. كون الانسان صادق، كاين كاين، ما كاينش ما كاينش. شي مريض ولا ما؟ وصافي، الصراحة راحه. دابا خصني éliminer. سير على البرقاقه مع امك. ما سخيتش بيهم ولكن خصني éliminer. يا ربي، كاع اللي في حالك اليمينيهم سيدي ربي علينا، وحق الله عرفتي بزاف جاية مقزبه علينا كالكلب جر. مالك حنينتي؟ مالك؟ ما عندك والدين؟ ما عندك جيران؟ قزيبتك تبان، انت مالك؟ سلام، hi. He's sexy. I'm good، how are you? هذا هو مولا ديك السبرديله المقيحه، وهذا طيراته هو الاول. ورينا خويا اش عجبك فيها. جاني صوتها زوين. سير على البرقاقه مع امك. بالنسبة للسراول عاوتاني ما نقدرش نحكم. دافاتو المرحلة ديال الصبابط، غيجيو المرحلة ديال السراول، تشوفهم من سروالهم وتعرف زعما. شنو رايكم الا كانت صاحبتكم داخله في ال social media؟ نبداو بال numéro 1. ما عنديش مشكل حيت انا داخل في ال social media، donc الا قلت لها لا نتسمى انا اناني. كتجيني عادي، ماشي شي حاجة اللي. ايوا هي هذيك، بجوجكم في ال social media، بداو تفلوغيو لينا، المهم تمشينا فيها. بغيت نعرف واش نتوما بربعه بكم عندكم girl best friend؟ يلا جاوب اخويا، واش عندك الصديقة المفضله؟ تيقراو معايا بنات، تيكونوا تا من la famille كاع، تنحسبهم اصدقاء ديالي ولا صديقات، يعني عادي. وعندك مشكل الا كان عندي هي الصديق المفضل؟ أه، صراحة لا. اه، حلال عليك وحرام عليها. شوفي شوفي مع الاخر، شوفي مع الاخر، هذا ما بانش ليا فيه. Second one، عندك girl best friend؟ بصراحة لا. Okay، وعندك مشكلة الا صاحبتك كان عندها guy best friend؟ حتى هي لا. وتقريبا كلهم قالوا لك لا، راه بدا شكون تعزلي فيهم. ودابا malheureusement واخا ما سخيتش بيهم خصني éliminer واحد. شوفي اللي غيبان لك صحيح فيهم هو اللي شدي فيه. انا صحيح من فخضي، look. Nice. Okay، قول لي شنو هي green flag اللي كتقلب عليها في البنت؟ هي تكون بنت. ورحنا قلنا لك شنو هي الحاجة الزوينة اللي كتقلب عليها في البنت، خاصها تكون بنت، راها بنت. شوف، قول لنا اش كيعجبك في البنت. ما كيعجبوهاش الحوايج بزاف. كيفاش؟ اش قال لك؟ شنو؟ ما فهمتش. ما كيعجبهاش تلبس الحوايج بزاف. وعلاش اخويا بغيتها تبقى عريانه؟ حيت في نيدرلاند كاين الثلج وهنايا، فهمتي، سخون الحال شويه. ولا شي حاجة ولا. شنو هي ال red flag اللي ما كتقلبش عليها في الدريه؟ هي ما تكونش كتحترم راسها وكتخلي بنادم يوصل معاها لشي لعيبات اللي يقلقوني انا. Oui، ترجلتي في هادي. انت كتقولي ما خصهاش تلبس وكتقولي في الاخر خصها تحترم راسها. تحترم راسها، دابا دي كتبان لك محترمه راسها؟ لا، تحترم راسها ماشي تحترم لباسها. وكتبان ليا تتغدر في راسها، هي ما احترمتش حتى ناسها بقات تحترم لباسها. ولكن الدراري اللي كنشوف كيقول لك يا هذه لابسه هكا donc ما محترماش راسها. هي راه في الصراحة بيني وبينك راه ولاد الناس راه ما غيعجبهمش هاد اللبس، واش فهمتي؟ عالة كان فهمتي نفسو باردة وما عرفت هو بغا يدوز وقيات ولا تا دوز معاك وقيت، ما نقدرش نزيد انا وياك في الطريق. انا دريه ونحشم نمشي مع بحال هادي، فهمتي؟ كيجروا يجروا لك بنادم، فهمتي؟ ديك دي كلشي يشوف داك مالنا خويا لاباس. شوف شوف شوف، pardon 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 pardon. ها حنا خويا pardon، تستر ولا ما تسترش؟ تلبس اللي بغات، فهمتي، وتحترم راسها، ولا دار لها شي واحد هكا نحيدو ليه صباع الشهاده. ياك؟ والله. قبيح زعما اللي دار لك ها نحيدو ليه صبعو، وانت كون كنتي راجل راه ما تخليهاش هي تينقز عليها بنادم. لا نقز عا خليه ينقز، غادي مع السيدة عريانه ولا شي واحد دار ليه ها نحيد ليه صبعو، اي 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 على. لا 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 لا، مرة gentil مرة méchant، فهمتي، على حسب. السيد على حسب، ça dépend. سولي الا عندك شي سؤال، بقى نسول انا في بلاصتك. تيجابوك تما عرضوك عراوك ووقفوك. مشرمل نتايا؟ انا لا لا لا. وانت كيفاش لا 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 لا؟ باينة حنيني مشرمل من الطياره. غلط غلط مطبعي. قول لي البليده منين؟ قنيطري. او قنيطري. j'habite à Kénitra. هكا، ولكن قنيطري ماشي اصل. اه هذه فهمتي فيها، قنيطره ماشي اصل، وباش يكون عند امك انت الاصل وتلبسي حوايجك ما كتعرفيهاش. اذا انا قليل الاصل. وراه قليل الاصل مني جاي حاط راسك في هذا الموقف، رجاله زعما ديال المستقبل. اقول لي اش عجبك فيها؟ حيت هي اصلا ما كيعجبهاش تلبس الحوايج، تتبغيش الناس في الدار. حيت هي اصلا ما كتبغيش تلبس الحوايج وما كتبغيش تنعس في الدار، هريبه. قول لي هنا كنقلب على هريبه، انا لقيتها صافي. شنو هو الحلم ديالك؟ الحلم ديالي هي يلقى شي هريبه مقطعين لها الاوراق. شنو هو الحلم ديالو؟ زعما السيد باغي يقرا، باغي يطلع النازا، واش حزاق غيتلاقى بحزاقه وانت دايرة فيها زعما راكي patronne، زعما راني جاية نعزل اخي، حيد تا زيد تا éliminer هي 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 هي. هو نعيش شي حياة بسيطه. تعيش على قد خدمتك. الحال. لا، ماشي مقصدلكش هكاك، قصدلك تكون مستقر في حياتك، عندك الشركة ديالك. ايوا ولا كانت عندك الشركة ديالك، فين هي الحياة البسيطه؟ تكون بخير، تكون مول الشركه. الشركة الحياة ماشي الشركة ديال الخدمه. واعرة شركة الحياة. وقول لي شنو الهدف ديالك من هذه الحياة؟ هي نوصل لواحد ال niveau ديال ندخل فلوس غير من الراب، انا وواحد الشخص اللي غنكون مرتاح معاه، ت inspirer ني في موسيقتي، في بزاف د ترابي اللعيبات. Non non non، ت inspirer ني. ومالك زيده معاك ترابي، راه projet ناضي. ومني كتقلب على سعادتك فين كتلقاها؟ نقدر نكابريها بموتور نكميها يعني. وكتكم. والشي البشر فين كيلقى سعادته؟ يكابري عب موتور، قال لهم كمي جوان. ضروري والله. ودابا عا قول لي بهاد الهضرة ديالك لاش باغي توصل؟ شوف شوف، داكشي اللي باغي نوصل ليه، فهمتي، تكون ساطه مزيانه اللي ارتاح انا وياها والجو. هادي هي حياته، cabrage بالموتور، يضرب الجوانات، يتمزك. شوفي بعداش من الموسيقى كيسمع ليها. Okay، كيعجبك الراي؟ باين اختي من صحاب الواي واي، مزقاتش على داك الشعر مسكين. كيعجبك الراي؟ الراي فاش كنكون KO، فهمتي، كنشوف شي حاجة كنبدا نقول واه علاش كنت كنشطح البارح. يلا بنادم في اليوم وكيفكر في البارح، يعني كيعاود يتصنت الموسيقى ويقول واو علاش كنت كنشطح البارح. تعرف بنادم باقي عايش في الماضي، ما كاينش زعما شي خطوة للامام، بنادم حابس. جاوبني. انا من النوع اللي كيشريو كارافان. لا، ما كنحملش كرفان. ياك اختي؟ No، ما كنحملش الكرفان، وعلاش؟ كيفاش غندير ندوش في كرفان وداك الشيء؟ ماشي كارافان دوك الكارافانات اللي كتعرف، راه كاين كارافانات دابا فيهم الدوش، فيهم كلشي. زعما؟ يعني كيمشيو يسافروا. Like شوف الطبيعه، ديك حاجه. ما عنديش مع nature. وتا الطبيعة اختي راه ما عندهاش معاك، كتبان لي متقله على الكره الارضية وعلى الطبيعة وعلى كل شيء خويتي. حميمتي، وقولي لي دابا من الاخر، راني بغيت نكمل معاك ونشوف شكون الفائز بك. وريناش اخويتي، كملي كملي دغيا بالزربه، راك ثقلتي ليا على قلبي، كنحس خاطري فهمتي ضرتني. زربي كملي معايا. جاتني صعيبة بزاف باش ن éliminer، حيت صراحة ثلاثة بيهم عجبوني. ايوا صافي، باك ديهم بثلاثة نيت. Donc غادي نعيط على بوم بوم، هي اللي غادي تختار شكون اللي غادي نصيفط في حاله. يلا، هي غتطلق عليهم كلبتها، هي اللي غتختار شكون اللي غيمشي في حاله. هاد المسرحية راه داخلين فيها حتى الكلاب. Pardon، عافاك، نقدر نسولك؟ كيفاش هي تختار وانا بغيك انت ماشي هي؟ حيت الا خديتيني انا راه كتجي حتى هي. وعلاش؟ شكون نتيا؟ ياك؟ وياه. اللي جات عنده بوم بوم ما يت éliminer. بوم بوم تام تام. بوم بوم، go for it. كش كش، اجي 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 اجي، هذاك باغي يبقى. Go for it، سيري. اجي اجي عندي، اجي عندي انا. She want me. جات عندي، جات عندي، جات عندي. جات عندي انا. Bro، عندي. Relax. ردوا الفار. Okay، شكون؟ لمن جات؟ لمن جات؟ جات عندي، ردوا الفار. انت السيد لعب من نيتو، قال لها ردوا الفار. ياك اخويا؟ رد يا اختي، شوفي شكون اللي مشات عندو الكلبه. صراحة جات بين deuxième و troisième، donc الاولى يت élimina، dommage. بغاتكش الكلبه. صافي، واش من نيتك؟ ما جاتنيش اصلا اصاحبي نعيط مثلا الكلبة باش ما نتريجيكتاش. نحن القطط. قال لك نحن القطاط. ايوا القطاط كيتبعوا اللحمه، رانيت انتم قطاط. الشرطة في الحاجب ويدير لي العجب. ورانيت العجب، قالت لي ويلي على العجب، زعما ضارب حاجبو. شنو يا خويا ديك الضربة اللي ضارب حاجبك؟ Pro Max. كيفاش Pro Max؟ شرطه في الحاجب Pro Max. هاي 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 على Pro Max. صراحة داير جوج، donc ما عندكش مشكل زعما مع الكلاب ولا شي حاجه؟ عندي مع الكلاب بزاف كاع، من كنت صغير كنت كنربي الكلاب بزاف. Now الا صدق هادشي واختاريت اختاريتك انت، فين غادي تديني for the first date؟ يلا قول لها فين غدا اول مره. ديك تشوفي كيفاش كنعيش نهاري. قال لها عندك فين كندوز نهاري. كاع دوك الاصدقاء ديال اللي قراب ليهم كلهم غتعرفيهم، زنقه زنقه، قادري تدوزي تا بيت بيت، فهمتي؟ الله اعلم. سؤال اخر، كيفاش جيتكم انا؟ انا جيتيني كي عوا، وقول لها الصراحة دابا كي جات، واش الامور هانيه ولا كاين المشاكل ملي غتخرج معاك بحال هكاك؟ Mais فهمتي، كاينين المشاكل. وانت غتكون قد هاد المشاكل؟ قاد عليهم كاملين. كيفاش خاطرهم؟ هادوك المشاكل. غاديين وكندابزو ولا؟ دابا ذات المشاكل، كندوي على المشاكل. ايوا راه كاينين بعض المشاكل اللي قدروا يوصلوك للمضاربه، كاين عبود شنو تربح. قولي، انت من داك النوع اللي كيغير ولا الغيرة عندك معدومه؟ بزاف والله. ياك؟ لا لا، باينة فيك الغيره. الشي اللي ما غيرش على بنت بلادو راه ما غيغيرش على اختو وعلى امو، فهمتي؟ راه خاص تكون عندك غيره، فهمتي، على بنت بلادك. حشومه تشوفها في هذه الحاله. هذه حاله هذه. انا كنصح البنات الصغار المراهقات، ما تغركمش في حال هذه، هذه ماشي قدوة باش تكوني في حاله غديري فيك غير الضحك. خذوا شي بنت زوينة مستوره، فهمتي، كتقرا، كدير دبلومات، كدير هذيك هي اللي خذوها قدوه. اما بحال هادي، فهمتي، شنو هي؟ جايبه رجال كتعزل فيهم وما كون عا كانوا رجال. نختار ايمن حتى عنده الكلاب. Okay. ما كرهش يبوس الكلب باش يبين لها الحب ديالو، زعما الكلاب، زعما اختاريتيني انا راه نحبك تي وكلبك. دابا بعدا. كملي عندهم على سنة. ويلا بداو يتسالموا، يلا شافوا بعضياتهم، كديره؟ ça va؟ بخير؟ كي بانت لك الدعوه؟ شتك بحال ندمتي. باش نراجع اوراقي والله. وخاصك اخويا تبرك مع راسك وتراجع اوراقك نيت بصح. واش بان لك انتيا فيه؟ ما عرفت، الشرطة في الحاجب، لاكوس، لاريني، انا كيعجبني. يعجبوها المشرملين. تحية للشرمولين، اديروا عقلكم. وحيت عندك الكلاب. خوتي، هذه النهاية ديال هذا الفيديو، كنشكركم على التشجيعات ديالكم، وكنتمنى خوتي ما تنساونيش partagez، j'aime، الله يجازيكم بخير. ما بقى لي غير نقول لكم الى اللقاء، الى فيديو قادم ان شاء الله، مع السلامه.